والتركي والعربي. مليحة؟ شابه هذه. انت دابا زوين، نرحب بك. الله يسلمك ويعزك. كون قلت لك مقبل تقول هذه الشهادة. السؤال الاخير، واش كتفكر انك دير شي disque ولا شي disque كيجمعك مع شي فنان مغربي؟ انا déjà بديت مع سمير السعيد تاع يوم ورا يوم، bon الحمد لله كان ثنائي ناجح بزاف، نجح بالبلدان العربية، هنا في المغرب العربي، حتى في اوروبا. donc وعلى هلا مع انا voilà انا j'ai une idée هكذا. C'est نعيمه سميح، parce que نعيمه سميح c'est un artiste، c'est une artiste، une vraie artiste. نبغي انا voilà الفنانين كيما نعيمه سميح، c'est quelque chose voilà. لو كان يكون ثنائي بالمغرب بالك ربي ان شاء الله معنا نعيمه سميح ان شاء الله، ولا مع واحد اخر ثاني، ما تحسش. Ça dépend les rencontres، بالك تمازيغ، بالك تركي، بالك عربي، بالك الله. ها. شكرا. شكرا. C'est bon. C'est bon. اذا الى شي واحد صافي.